السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعين الكرام، كيف دايرين؟ اموركم مزيانه؟ كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال ان شاء الله، وكنتمنى تكونوا بخير. راه نايضه الروينه ديال بصح، ويسرى حطات راسها في la merde. وسمعوا مني شنو غادي نقول لكم، جبت لكم اخبار من قاع الخابيه. يسرى دابا ما تقدر لا تفنفن لا ديرها لا ديرها، مع العلم انهم بانوا مضاعفات ومضاعفات ديال داكشي اللي مشات دارت في تركيا، ولكن ما تقدرش تفنفن. وهذا الفيديو هذا غادي تعرفوا كل شيء، وغادي تعرفوا حتى ال plan ديال الدار ديال بوكريشه، لان جار عباد الله مسكه في كوميره على الخوا الخاوي وما كاينش، وتابع جلاله بالنافخ وما كاين والو. انا غادي نعطيكم بالدليل باللي الدار فيها مشكل، وصبروا معايا غير بشوية بشوية. قبل ما نبدا بين قوسين، شكرا بزاف على التفاعل ديالكم البارح في الفيديوهات وفي اللايفات، شكرا بزاف على الدعم ديالكم، شكرا بزاف على les likes، les commentaires، ال partage، جميع الاشياء اللي درتوها مع خوكم جدا، ودوك الكومونتيرات الزويونين ديالكم لهلا يخطيكم. هادشي كيشجعنا اننا نخدموا وما نجلسوش. تهاونت في واحد الوقيته، سمحوا لي الغلط ديالي لان انا كنت مخربق، ولكن دابا كنوعدكم باللي مجيدان رجع ومجيدان غادي يخدم، وخلينا من خروطه. اسمع مزيان شنو غادي نقول لك في هذا الفيديو. وكاين live، كاين live اليوم حارق غادي نجبد فيه ال plan ديال الدار، وغادي نخربق لكم ال mémoire، وغتعرفوا بوكريشه شحال كذاب. وعقلوا على هضرتي، عقلوا على هضرتي، غادي تعرفوا بوكريشه شحال كذاب، وباللي الدار ماشي بحال الدار، وباللي السطوان ماشي بحال السطوان، وغنعطيكم بالدليل بالمقاطع. غير صبروا معايا، انا كنمونطي اللعيبات. قبل ما اللي خصكم تعرفوا يسرى فين كانت غابره، وشنو هاد الغبور وهاد الروينه وهاد البلباله وهاد الشيء كامل، وحقا والواد وهاد الشيء، ولا شيء اتصور، ما كاينش تصوار. علاش يسرى؟ واسمع مني دابا غنعطيكم اللعيبات. يسرى كانت في clinique، خوكم جدا كنجيب لكم داكشي من قاع الخابيه. يسرى كانت في clinique بسبب عملية تكميم. يسرى كانت في clinique بسبب عملية تكميم، وما تقدرش تمشي لتركيا لان المعني بالامر مانعها. ما تقدرش تمشي لتركيا لان المعني بالامر مانعها. صبر بالله، ما تقدرش تبان لانكم عارفينه يفضحها، لانكم عارفينه يفضحها. بقات ساقله ساقله ساقله، ما قالتها حتى واحد حتى خرجات، لان عارفه هي لا مشات تهضرات غادي ينوض غادي يفضحها، وعنده بزاف د الحوايج اللي شاد عليها، surtout المشية ديال تايلاند. هادو تبعات ديال ديك الشوهه ديال تايلاند. بالعربية خونا المعني بالامر مقرجطها تقرجيطه ديال بصح، وما تقدرش تفنفن قدامه لان شد عليها وشد المهم داكشي مشدود باش تكون على بال. علاش؟ حيت انا منين وصلوني الخبر عرفت ال plan. نسيت الولد ديالها حتى هو ضربو البرد مريض. الولد ديالها كنجيب لكم داكشي من قاع الخابي، الولد ديالها مسكين مريض ضربو البرد. واخا المشكل ديالها هي كتعاني من المضاعفات ديال العملية. هي كتعاني من المضاعفات ديال العملية، وهادشي اللي داير ليها مشكل. هي شحال مده هادي كتاكل وكترد الماكلة اللي كتاكل، وراه غتشوفوا à part الماكياج à part كدا، راه حيت تشوفوا يسرى دابا كثرت من الماكياج، راه داكشي راه يبان لكم ال plan باللي السيدة تدخلات، السيدة صحتها في تدهور، هذا الواقع. وهادشي هضرنا عليه فاش يلاه مشيت بغات تمشي دير التكميم. شنو قلنا؟ جاو ناس اختصاصيين وقالوا لنا لا وراه داكشي ما خدامش وراه شنو، كلشي هادشي هضرنا عليه وشرحناه. فها هي دابا كتعاني من المضاعفات، ويا حسرة ما تقدرش تهضر وما تقدرش تقول صحتي مشات، ومشات لل clinique وما صورات حتى لعبه. علاش؟ لان عارفه الا مشات حتى هضرات غادي يخرج غادي يفضح الامور، لانه هو شاد عليها بلانات من تايلاند. هادي باش تكون في بالكم. تطرد الماكلة والمسائل وكذا. المنازل اللي بين راه باينة مختلفين، وانا غادي نجيب لكم داكشي بالمقاطع وما كنضحكش، غنجيب لكم داكشي بالمقاطع وكلشي غادي يوصلكم، وانتم غادي تعرفوا الكذوب ديال بوكريشه. لان بوكريشه اللي خصكم تعرفوا راه باينين غير من الصورة اللي شد برا. غادي تضرب عينك ميزانك في الفيديو، ما بين الفيديو وفيديو الصورة اللي شد برا راه ماشي بحال بحال، ومجرجر عباد الله حتى تباع داكشي ديال البقه، جميع الاتاويش ديال البقه راه مجرجر عباد الله حتى تباع داكشي حتى يتباع داكشي ديال البقه. وانتم عارفين ما بين دار وذهب وروينه وقصامه وشت لي نقطع عليك وداكشي كامل، انتم راكم عارفين وصبار. وهو غادي يشري اللي واجدة، يكذب عليكم الكذاب اللي يقول لكم حقا والواد غادي يفينيها هو لا كذا، لا غادي يشري الواجد. وعقلوا على هضرتي، وهو راه موجد وداير حسابه وما على بالوش. وعقلوا على هضرتي، هادشي كامل غترجعوا عليه من بعد. هو داير الحساب وما غادي يدير حتى لعبه حتى تباع الدار، ما غيدير حتى لعبه حتى ياخذ حقه في الدار، لان اصلا à part كيسايل الفلوس. اصلا خصكم تعرفوا واحد اللعيبة، انا جيت نشرحها لكم لان بانت ليا فيها روينه بزاف. اصلا هو قبل ما يدخل الحبس، كان غادي يبني، لان عنده ارض، وتقالت هاد القضية زمان قالوها القنوات. هو قبل ما يدخل الحبس كان غادي يبني، كانت عنده ارض ياك، وتقالت زمان هاد اللعيبة هادي. شنو اللي غير الراي ديالو وشنو اللي بلبلها؟ هي الدخلة ديالو للحبس. والارض كاينه قبل ما يدخل الحبس. الارض كاينه قبل ما يدخل الحبس، كان موجد يبنيها، منين جا الحبس توقف كل شيء. دابا المشكل ان بوكريشه كيفاش غادي يخدمها، هنا فين كاين المشكل، لان بوكريشه غير متوقع في الافعال ديالو، فهمتوني؟ بوكريشه غير متوقع في الافعال ديالو، فكيفاش غادي يضمصها وكيفاش غادي يقادها؟ لان خصكم تعرفوا الا غير الراي ديالو ودارت الفلوس غادي يبني. هنا فين كاين المشكل، هو اللي يشري داكشي مقاد وتيساين غير الفلوس وتيساين غير المملكة ديال السريعة، داكشي يتباع ويتقاد ويسميتو، فهمتوا؟ المشكل الا غير الراي ديالو ودارت فلوس ديال بصح يقدر ديك الساعة يبني. باش هنا هانتوما تعقلوا على الهضرة مزيان اللي كنقول لكم. يسرى دبرات على عويد القرفه لعين ظهرها، هادشي خصكم ديروه في بالكم. دبرات على عويد القرفه لعين ظهرها يسرى، لان دابا ما تقدرش تهضر على التكميم، ما تقدرش تهضر على المضاعفات، وما تقدرش تهضر على التلعبه، لان خونا المعني بالامر شاد والدور ها ولا ها يفضحها، وانتم عارفين باللي داك خونا ما كيعطلش. هنا فين وقع المشكل. توقعوا اليوم كاين live، غادي ندير لكم live يقدر بالليل، صافي دابا راه ولفنا اللايفات بالليل، وتحياتي الناس بالليل. قدر غندير لكم live، غادي نوريكم بالمقاطع، وعقلوا على هضرتي، غادي نوريكم بالمقاطع، المقاطع كيفاش هاد الدار مختلفة على هاد الدار، وكيفاش غير مجرجر عباد الله هكاك في الخوا الخاوي، وما كاينه حتى لعبه، وهو كيسايل الفلوس، ومنين غيشد الفلوس ويوقف على رجليه ديك الساعة عقلوا على هضرتي، يا اما غيشري دار واجدة ما كاين لا finition لا حتى لعبه، يا اما غادي ينوض وغادي يبني. جوج حلول لا ثالث لهما، وانا كنجيب لكم لاصق. بغيتكم دابا هنا في الاخر الفيديو كيبقاو معايا غير القتاله والذباحه ديالي، غير الاقوياء. بغيتكم تقولوا لي في les commentaires وتجاوبوني في les commentaires، لان كنعرفكم واحد بواحد وكنعرفكم تتبقاو معايا حتى الاخر الفيديو. بغيتكم تقولوا لي في les commentaires اش بان لكم، وبغيتكم تقولوا لي في les commentaires شنو بان لكم في ال plan ديال يسرى وال plan ديال الدار، واش غادي يبني ولا غادي يشريها واجدة، ومنين غياخد الفلوس من عند السريعة، واش غادي يطلق ولا باقي مجرجر مسكه في كوميره. تحياتي لكم، كان معكم خوكم جدا، كنبوسكم بوسه كبيرة و peace، وجدوا راسكم ال live. تحياتي لكم.